زوينات ديالي، السلام عليكم، كي راكم؟ احوالكم، عائلاتكم، كل عزيز وغالي عليكم. انا ça va الحمد لله. حطاكم في ال coffre، سمحوا لي. عرفتوا جيت المرجان نتقدى لان اليوم الحد وليلة اليوم الليلة ديال راس العام، زائد ان اليوم عيد ميلاد غالي وغسان، لان غالي وغسان كنت ولدتهم le 1 1، يعني الليلة ديال راس العام. الناس كيحتفلوا براس العام، حنا كنحتفلوا بعيد ميلاد غالي وغسان. donc ضروري نصايبوا حليوه، نكوموندي حليوه باش ما تخلطوش الامور. هذا ماشي محتفله براس العام، محتفله بعيد ميلاد غالي وغسان. alors بحكم العام اللي فات كنت درت العيد ميلاد ديال غالي وغسان كبير، عيطت la famille، الوليدات، كل شيء. هذا العام قلت زعما نديروه غير بيناتنا. كنا باغيين نخرجوا على برا نتعشاو وكومونديت لهم كاطو وصافي، مريضنا ما عنده باس. تخيلوا كاع les restaurants cafés اللي كاينين في قنيطره اللي هضرت معاهم، اول حاجة قال لك réservation. انا ما كانش كيسحابني انا ضروري ديري réservation. قال لك réservation، قلت ماشي مشكل، حنا نمشيو نتعشاو. مشيت على اساس باش ندير réservation. ايوا لا لا، قال لك ما تجيبيش الكاطو، تاخدي الكاطو من عندنا، حيت هما déjà مصايبين les gâteaux ديال راس العام. قلت لهم انا ما بغيتش كاطو ديال راس العام، بغيت كاطو تاع عيد ميلاد. انا déjà كومونديتو، ما يمكنش انا دافعه avance السيدة ومكوموندياه ونجي انايا annuler على ودكم نتوما. ايوا صافي، بزاف ديال الاسماء اللي ديما كتشوفوني كنكون فيهم وكنصور فيهم، حتى شي واحد ما دار صراحة geste زوين. كلهم قال لك لا، سمحي لينا سمحي لينا، ولكن انا ما خصكش تجيبي الكاطو ديالك، تاخديه من عندنا. صافي شتا عييت البنات ديال انستغرام، قالوا كاينه جلسي في دارك، اصلا راه غير البرد والليلة ديال راس العام تيكون روينه على برا. وصافي هادشي اللي درت حتى لاخر لحظه، وانا نقول صافي، الحليوه اللي عليها المهمة راها كومونديتها. خرجت خديت لهم هكا cadeau، كانوا باغيين، قال لك طيارات، بغينا طيارات ب télécommande، شحال هما باغيينهم. مشيت خديت لهم طيارات اللي عاجبينهم وصافي. مشيت ناخذ دابا papier cadeau نغلفهم ليهم. جيت تقديت من مرجان، تقديت غير داكشي اللي نقدر هكا نحطو ليهم مع الطويبله مع الكاطو، لان ما كنتش معوله صراحة حتى لاخر لحظه. قلت خديت هكا des chocolats، des bonbons، داكشي، des marshmallows، باش نحطها لهم في الطويبله وندير لهم طويبله زوينة ونديروا الموسيقى ونفرح بغالي وغسان، لان سبحان الله كتكوني انت معوله على حاجة حتى كتصدق داكشي في حاجة اخرى. وصافي، كنعاود لكم قصة حياتي اختي، لان تعصبت surtout البارح ملي مشيت لديك ال café restaurant اللي ديما كنجلس فيها، كنتعشاو فيها، عندنا ضروري كل سيمانه كنكونوا فيها. من اللي داروا هاد le geste صراحة ما عجبنيش الحال ديال انك تاخدي الكاطو من عندي. ما ندري بعدا واش كتسمعوني مزيان ولا لا. ايوا صافي، دابا تقديت اختي، يلا يلا جيت تقديت بوحدي لان الدراري مع رضوان في الدار. الدراري ملي كنجيبهم معايا كيبرزطوني. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، ثقيل هادشي. donc نمشي للدار البنات ونرجع لكم ان شاء الله. الزبنه ديالي يلا لقيتوني دخلت للدار، يلا حطيت السلعة باش يلا تستفها، رد كل حاجة لبلاصتها. شوفوا اليوم اختي عيد ميلاد غالي وغسان، كاينه السقاطه بلا ما تهضروا تقولوا لي ماشي صحي ماشي صحي، غير غمضوا عينيكم. اليوم اراك السقاطه، اليوم نديرو شي جلسه بالليل اختي، اراك السقاطه، كاع الممنوعات ناكلهم، ممنوعات الحلال ناكلهم. alors شوفوا خديت بعدا غير هادو كان اصلا كنستعملهم لهم لهذا l'école ديالهم، تديهم في ال goûter، نحطو منهم مع الحليوه واللي بقى راه يديوه ال goûter. كناخذ لهم هادو. هاد la marque توبيغو زوينة في البيموات ديالها، وحتى هاد la marque بي زوينة. هاد بي كناخذ هادو les cookies ديالهم. كنت خديت حتى واحد كوكيز ما عرفت فين هو. هذا تا هو زوين. خديت هاد les madeleines، كناخذ هاد البيتزا وهادو ديال ال hot dog ديال l'école، هما وهاد les mini burgers كناخذهم غير l'école. دانونات، عصير، les chips، قريعه الماء، les داناب، هادشي راه ديال l'école صراحة. كنصيفط لهم منهم ال goûter وكنحطوا منه شي حاجة. اليوم خديت هاد الشميعات في ال bleu باش نشعلوهم بالليل. خديت هاد les ballons تما bleu حيت الكاطو درتو لهم في ال bleu. خديت شوية شوكولا لان نتوما عارفين مع دابا كذا العيد ميلاد كيجي مع راس العام، تبارك الله les chocolats كاينين موجودين. خديت هاد les marshmallows في ال bleu كيعجبوهم. خديت هاد les pop-corn حتى هما ملونين بحال هكا كيعجبوهم، هادو غير ديال l'école الدار وداكشي. خديت les chips، خديت لهم هكا شميعات في ال bleu. خديت لهم six، خديت جوج باش حيت يبقاو يتقاتلوا ليا على شكون يطفي الشمع. خديت جوج هكا six صافي. وهادشي غير داكشي ديال nettoyage، قهوة، سكر، les fromages اللي كناخد، charcuterie، هاد التقيطعات صافي، داكشي اللي ديال التقديه ديال الدار. ايوا صافي اختي، عييت عرفتو مرجان عامر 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 عامر. ودابا ان شاء الله نديرو شي عشيوه زويونه ولبسهم شي حاجة من الفوق زويونه باش ندير لهم هكا des photos يبقاو لهم des souvenirs زوينين، ونجلسوا اختي في الدار. الناس اللي قالوا لي كاينه جلسي في دارك، راه راس العام كتكون الروينه. donc انا اختي سمعت الهضرة وجلست في داري. donc انتما باقي معايا في هاد la vidéo، نشارك معكم الاجواء ان شاء الله كما كانت نشاركها معكم. غالي، كحز ماما اللور، حيد من داك الباب، كحز ماما اللور s'il te plaît. الزوينات ديالي، بالنسبة للعشيوات قسمت الادوار انا وردوان. هو غادي يتكلف بالعشيوه، عشيوه اللي هي خفيفة ظريفة كيف مولفين معنا الوجبات اللي كنديرو خفاف ظراف، وانا غادي نتكلف بغالي وغسان وبطويبله، نقاد لهم طويبله، نقاد لهم البيت، نشعل الشميعات، نصايبوا الاجواء. يعني انا نتكلف بالاجواء وهو يتكلف بالعشيوه. العشيوه ديالنا اللي هي خفيفة ظريفه. بالنسبة لهاد الطريقة ديال رضوان ديال ستيك، هادو des steaks ديال الدجاج، كتشدي مقيله، زويته بلديه او زبدة بدويه، مليحه، بزار، الثومه poudre او تحكي الثومه، حكيكه ديال الزعتر، ورق سيدنا موسى، وكطيبي دوك les steaks ديالك. كتحطيهم هكا في الطاوه ديالك، كديري des morceaux ديال les steaks، تديري فوقهم ال charcuterie، كديري فوقهم ال fromage râpé، كديري فوقهم هكا الفخوماج ورقه، وكتعاودي تحطي عاوتاني les steaks من الفوق بحال شكل des burgers وهما ب les steaks. يعني ب les steaks كيجي بحال شكل هذا ال cordon bleu، ياك؟ هذا راه فوتوكوبي ديال ال cordon bleu. صافي، وكديري الطبقة ديالك وكديري شوية ديك الثومه والزويته بلديه اللي شاط لك في المقيله، كديري ال fromage rouge هكا من الفوق، حكيكه ديال الزعتر، وكتدخليهم الفران باش كيتحمروا، كيجيو غزال وبنان وزويونين بحال كتاخدي ال cordon bleu كتاكليه، وهما راه des steaks ديال الدجاج عامرين بال charcuterie وال fromage وال fromage ورقه. وهنايا رافقهم بشوية الروز بسمتي، مليحة وبزار وطون، لا بغيتو ديروا فيه طون، اغلبية ما كنديروش لا كان هكا مع les steaks. خضيره sautée اللي هي شوية اللفت، البروكولي، خيزو، بطاطا اللي عندك، القرعه، ال courgette، اللوبيا خضراء اللي عندك في الخضره، كتسلقيهم او تفوريهم وكديريهم sautés مع مليحة وبزار وشوية الزعتر وزبيده بدويه وصافي. وهذا هو الشكل النهائي ديال ال plat ديالنا. كيجي plat اللي هو خفيف ظريف بنين وزوين. هنايا كيزينو بشوية قطعات ديال les fromages. وهذه هي العشيوه وهذا مكان. ودابا ندوزو الاحتفالات ديالنا والاجواء ديال عيد ميلاد ديال غالي وغسان. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. غالي غسان joyeux anniversaire. يلا غالي، يلا، 1 2 3، يلا يلا يلا، وانت غسان، برافو. برافو. زوينات ديالي، كما كتشوفوا هادو هما الاجواء. حاولت نشارك معكم ولو غير شوية من بزاف ديال الكواليس. داز نهار زوين الحمد لله. بغيت نقول لكم شكرا لكم، الله يحفظكم، الله يسهل اموركم. اي واحد يخلي شي message الغالي وغسان، كنقول لكم شكرا لكم، الله يكبر بكم. بنات الانستغرام، شكرا لكم بزاف بزاف. يا ربي كاع اللي محروم من الذريه، يا ربي يرزقكم الذرية الصالحه، واللي عنده الوليدات يا ربي يحفظهم لكم وتشوفوهم كما كتمناو ان شاء الله يا ربي. هذا هو ال cadeau اللي شحال هما باغيينو، جبناه ليهم وعجبهم الحال وفرحوا، والحمد لله دوزنا وقيته زوينه. يا ربي يحفظهم لينا من كل شر واذى ويحفظ جميع الوليدات، ونتلاقاو فيديو ماجي ان شاء الله. بسلامه عليكم.